ليكيب كاين بزاف اسئله جاتني كيفاش راني داير الكابل مانجمنت تاعي. كيما راكم تشوفوا ما كان حتى كابل يبان في الواجهه. هاي نديكم معايا خلف البيسي ونشوفوا كيفاش راني داير الكابل مانجمنت. اولا عندي هادو لي كابل اللي خارجين من لينيتي، راني رابطهم من لهنايا بهادو لي سكراتش. هذا سكراتش شريتهم علي اكسبريس، راني محبطهم لتحت وداير هذا الكابل مانجمنت. هذا يخدموا به الكهربائيين، هذا هو اللي يساعدني بزاف باش نخدم الكابل مانجمنت تاعي. راني مثبته منايا في المكتب منا ومن الجهه الاخرى، ورابط كل الكوابل بلي زاطاش هذوما. راني حايط فيه ميلتي بريس، حايط لي ترونسفو تاع الشاشات، راني داير 2 شاشات. بعد ذلك راني مطلع لي كابل في المونيتور ارم. كما راك تشوف داير ديسبلاي بور اتش دي ام اي تاع التغذيه تاع الشاشات، داير تاع سكرين بار. راني مثبت ايضا الامبليفاير تاع الكاسك كامل، حتى اللاد ار جي بي راني مجوزو معاه.